اهلا. انت عايز انك تعمل مشروع لعبة اي حاجة؟ كده انكم تزوروا سكراتش دوت نت دوت فيديو. سكراتش imagine program share. هتروح عندها تديلك الإمكانية انك تقدر تعمل اي حاجة، تقدر تعمل المشروع بتاعك الخاص او حتى تشوف الناس عملوا ايه. ارجوك استمتع بالفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الجاسر احمد من عالم البرمجة. النهاردة احنا هنتعلم فايدة الريبيت. هي موجودة عند كنترول. ريبيت معناها تكرار، وانت يعني ده تكرر بالطريقة انت عايزها. هي تكرر ايه؟ زي مثلا تكرر الصوت، او ممكن تكرر حجم، وبالكتير تقدر تخليها تغير العنوان بشكل مستمر. احنا دلوقتي مش هنركز على غير الحجم ولا الصوت، هنركز على تغيير اللون. النقطة ديت زي ما انتوا شايفين عادية. عايزين انكم مثلا تغيروا الالوان، تخلوها كده قوس قزح، تقدروا تعملوها. اولا روح عند لوكس اي مظاهر، روح تحت شوية change color effect by، ودي هي اللي انا جايبها دلوقتي، وخليها واحد عشان تغير واحدة واحدة. تمام، احنا بنغير اللون، احنا عايزين يكون بشكل مستمر. متظنيش انتوا قاصدين دي الطريقة. انتوا شايفين انها غيرت لون 10 مرات بس سريعة جدا. طب انتوا عايزين تشوفوا التغيير، دي مهمة بقى. ويت، انا هخليها 0.1 عشان طيب خلينا دلوقتي نشوف اللي هيحصل وغير اللون. طب ايه رأيك لو عملنا 20 مرة؟ بصوا غير اللون، خلينا نغير اللون ب10 هتسرع. تذكر 20 مرة في ثانيتين. اساسا احنا قلنا انتظر 0.1 ثانية. 20 ضرب 0.1 يعني 2. يعني هي سهلة انك تطور من فكرة الالوان. ان شاء الله اشوفكم في الفيديو الجاي. مع السلامة.